السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى صحه جيده ان شاء الله. جيت نشارك معكم اليوم واحد الوصفه اللي هي فعاله جدا بالنسبه للكحه، وقلت نشاركها معكم. بزاف الناس اللي كيبغيو يصاوبوا الشريحه مع زيت العود وما كيعرفوش الطريقه، اولا كيديروا بشي طرق وحدين اخرين اللي ما كيعطوهمش المفعول. انا وليداتي وانا بنفسي كنت كنعاني بزاف من الكحه، وكان وليداتي في الليل كتجيهم ديك الكحه صعيبه وما كتبش تحيد لهم. ما كنخلي تومه، ما كنخلي بزاف د الحوايج كنجرب، ما كنخلي بصله والعسل الحر، ما خليت كاع الوصفات الطب البديل جربتها، حتى من طبه ما خليت فين مشيت، ما خديت في الدوايات والو. هذا المشكل سبب لي زعما لا بالنسبه لي ولا بالنسبه لوليداتي الطرفيه اللي شحال من عام. حتى تلاقيت بواحد السيد كبير، واحد السيد سوسي، وعطاني هاد الوصفه اللي كنعتبرها انا معجزه، وزعما المفعول ديالها كيبدا في الساعه اللي خديتي فيها هاد الوصفه، في ديك الساعه تيبدا المفعول ديالها. هاد الوصفه كي كتشوفوا متكونه من شريحه اللي بلديه، وعندنا هاد الشريحه هذيك كتعرفوها، والزيت العود. انا كنفضل هاد الشريحه اللي كانت عندكم، هاد الشريحه البلديه، كنفضل تستخدموا هاد الشريحه. على بركه الله تشوفوا معايا الوصفه وردوا بالكم مزيان الطريقه كيفاش كتصاوب. كناخذوا الشريحه ديالنا، كنغسلوها مزيان، نحيدوها من دوك الشوائب اللي كيكونوا فيها و داك الشيء التراب وهذا الشيء كيكون فيه، كنغسلوها مزيان وكنشفوها. كنضيفوا ليها الماء الطيب، يكون سخون ما غليان، كنكبوا عليها بحال هكا، كنغطوا عليها بحال هكا، الماء اللي هو غليان. كنخلوها في هذا الماء منقوعه حتى كنمسوا الماء وكنلقاوه دفى، يعني ماشي برد وانما دفى. من بعد ما تنقعت لينا الشريحه ديالنا كنحلوها على هذا الشكل، كنحلوها هكا، كنضيفوا ليها زيت الزيتون على هذا الشكل، وكنبداو بحال هكا كندمجوهم مع بعضياتهم بحال هكا مزيان. من بعد ما معسنا الشريحه ديالنا مع زيت العود كتولي على هذا الشكل كي كتشوفوا بحال هكا صافي، وكنعطوها لوليداتنا. ومن المستحسن انكم تعطوها لهم هما في الفراش، يعني تي صافي سالي ويبغوا يمشيو ينعسوا، كتعطوهم معالقه من هذه داكشي اللي قدروا عليه كتعطوه لهم باش ما يشربوش ولا ياكلوا من مورا. هاد الوصفه ما خصهمش يشربوا ولا ياكلوا من مورا، يعني تيمشوا الفراش غادي ينعسوا كنعطوهم معالقه من هذه وصافي. تما كتلاحظي على انه الكحه ما كتبقاش ديك الساعه ولدك ولا بنتك كتستهدن من هذيك الكحه، ما كتبقاش تجي هذيك الكحه ديال بعض المرات كيبقاو يكحوا حتى كيتخنقوا، يعني كتجيهم شي كحه صعيبه. هاد الوصفه هذه فعاله، الكحه اللي كتقولي راه ما لقيتش الدواء وما لقيتش العلاج. ان شاء الله هاد الوصفه هذه انا كنشاركها معكم، وكنتمنى تبارطاجيوها الناس اللي عارفين عندهم وليدات ولا حتى الناس كبار. هذه حتى انا كناخذها وكنصح بها حتى الناس الكبار، يعني تبارطاجيوها مع الناس اللي محتاجين، وكاين بزاف تاع الناس محتاجين لها بحال هاد الوصفات اللي زعما كديريهم، اللي كنسمي هاد الوصفه بالمعجزه. كديريها تم في نفس الوقت وفي نفس الحين كتهدني من هذيك الكحه. يعني هاد الوصفه بالنسبه لي انا معجزه الحمد لله. غناتني على الدواء وعلى بزاف الحوايج، الاعشاب ما خليت ما درت الحمد لله. هذا الوصفه كي كتشوفوا الطريقه، خاص الطريقه تبعوا هاد الطريقه. الزيت العود كي شفتوا ما خصوش يسخن، خصو يكون دافي، دار في الشريحه وهي دافيه بحال هكا، وكيتعطى من الليل شي وقيته تبان لك الكحه زادت عندك ممكن تاكليها، ولكن من الاحسن
يتكال وهتوما في الفراش ولا وليداتكم في الفراش، باش ما يبقاوش عاوتاني ياكلوا من موراها وتبقى ليهم في كريشتهم وتسخن ليهم الصدر ديالهم. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديالي، ولا عجبتكم طبيعه الحال كنتمنىكم تشتركوا عندي وتبارطاجيوها مع الناس للافاده.